السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وصفتنا اليوم وصفة تحفة للربو، للحساسية، للسعال، للزكام، ألم الصدر، الحساسية اللي على الصدر. بكاسة واحدة هتتخلصي منها ان شاء الله في خلال يومين بالكتير خالص. هترتاحي، هتتنفسي كويس. كلها مواد طبيعية، حاجات مفيدة. يلا نشوف الطريقة. اول مكون معانا الجنزبيل اهو، يعني حوالي 3 شرايح. انا حاطاه في الفريزر يا بنات. اللي ما عندوش جنزبيل طازج يحط بودر عادي. معانا 4 فصوص توم زي كده، هنقطعهم شرايح. الوصفة فعالة يا بنات لحساسية الصدر، الشعب الهوائية، الربو. يعني مفيدة جدا يا بنات للكتمة اللي بتبقى في الصدر. معانا نجمة اليانسون زي كده اهي. بتروح عند العطار قول له عايزه نجمة اليانسون او زهرة الارض، او مش عارفه اسمها ايه. انا معرفش الا اسمها نجمة اليانسون. اللي يعرف لها اسم تاني يكتبه لي في الكومنت يا بنات. هنحط 5 بالطريقه ديت. هنحط عليها كاستين ميه. هنحط الكاسه التانية بالطريقه ديت. هنحطها على البوتاجاز ولازم تتغطى علشان زيوت الطياره لمدة 10 دقايق. يلا بينا نروح على البوتاجاز. حطيناها على البوتاجاز اهيت. هسيبها لمدة 10 دقايق وهغطيه عليها وبعدين ارجع لكم. وده شكله اهو بعد مرور 10 دقايق. لازم نكون متغطى عليه. هنصفيه الكاسة اللي هنشربها بالطريقة ديت. هنحط فيه شريحة من الليمون بقشرها كده، ونغطي عليه لحد ما تقدري تشربيه. هيتشرب مرتين في اليوم، مرة بعد الفطار ومرة ساعة ما تيجي تنام. ان شاء الله بيجيب نتيجة خلال 3 ايام بالكتير. هتلاقي الربو راح، الحساسية بتاع الصدر كده تعرفي تتنفسي، الام الرئتين كله راح ما شاء الله. يعني الوصفة مجربة. ودي كانت وصفتنا اليوم. لايك بقى وشير وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.